السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. النهارده انا جايبه هريسه بتاعت الهريسه فلفل، هعمله فلفل حامي وفلفل رومي. جايبه كده هعمله هريسه، هوريكم انا هعمل الطريقه ازاي. يا رب تعجبكم. يلا بينا نشوف هنعمل الطريقه اللي احنا هنبتدي بيها ازاي. فلفل يا حبايبي اهوت، هعمله النهارده هنعمله اللي هي الهريسه بتاعتنا اللي احنا بنعملها. هوريكم انا هعمل الطريقه بتاعتنا ازاي. انا جايبه فلفل اهوت، ده فلفل رومي وده فلفل اللي هو الفلفل الحامي. انا غسلته كده، هغسله بقى وانضفه معاكم واوريكم هنعمله ازاي. اي حبايبي اهوت، احنا غسلينه اهوت، غسلناه اهو. هننضفه بقى مع بعض كده. هنقطع اللي هي القمع بتاعه ده كده ونشقه ونطلع البذر اللي فيه. هنضفه بقى الكميه كلها وبعدين ارجع لكم تاني. احنا جايبين اللي هو الفلفل الرومي اللي هو البارد، وجايبين الفلفل الحامي اللي هو الحامي دوت اللي هو القرون. هنغسله بقى وننضفه وارجع لكم نشوف هنعمل مع بعض ازاي. يا حبيبي انا قطعته اهوت الفلفل اللي هو الرومي والحامي. هفرمه بقى في الخلاط كده على بعضه في الكبه اهو. انا فرمته وبفرم فيها اهوت اهو. انا ما بنعمش قوي يعني، بخليها ايه، نص نص كده الفلفل الحامي. فهفرمه نص فرمه كده يعني، ولا اخليه ناعم قوي ولا خشن قوي. وارجع لكم اهو. بص انا فرمه في الكبه اهو. هفرم بقى كمان شويه واخلص كله، افرمه كله وارجع لكم بعد ما اخلصه. اهي يا حبايبي انا عملتها في الكبه كلها اهيت اهي. انا ولا نعمتها قوي ولا خليتها خشنه قوي يعني ايه، في بين البنين كده يعني، ولا خشنه ولا ناعمه. نحط لها بقى الملح بتاعها. ادي اول معلقه، تانية، تالتة، 3 معالق كبار كده ملح. نقلبهم بقى فيها كده كلها ببعضها. وانا هحطها على البوتاجاز تاخد غلوه، عشان الكميه كبيره. انا مش هحطها كده في التلاجة كده، انا هخليها تاخد غلوه كده وبعدين ايه نكمل بقى مع بعض، عشان نبقى نحطها في البطرمانات ونحطها في الفريزر. اهي يا حبيبي الهرسه بتاعتنا اهيت اهي. عباها بقى في البطرمانات. معايا البطرمانات بتاعتنا اهيت، انا غسلاها ومعقماها يعني. انا غسلاها ومعقماها على البوتاجاز كده ناشفه اهيت، لازم تكون ناشفه كده. هنحط بقى في قلبها شويه زيت، نحط في البطرمان من تحت نقطه زيت صغيره. يا حبيبي بقى هنعبيه كده في البطرمانات. احنا حطينا في البطرمان شويه زيت. البطرمانات بتاعتنا نظيفه ومتعقمه، مغسوله ومتعقمه. معانا بطرمانات هنا كمان، بطرمانه كبيره كده بلاستيك، هنعبيها برضو. عامله بقى مكرونه تحطي معلقه، عامله محشي تحطي معلقه، عامله بطاطس، كفته برضو اللي هي الكفته برز دي، اي طبيخ اي خضار تحطي معلقه. جميله بصراحه يعني، متقدريش تستغنى عنها. تحطها في الفريزر وتطلعي البطرمان، تاخدي منه كده معلقه بمعلقه زي ما انت محتاجه، على قد الكميه اللي انت عايزاها تاخدي، وتقفليه وتحطيها تاني. اعبي بقى واخلص عشان بس مطولش عليكم في الفيديو، وبعدين ارجع لكم تاني. يا حبايبي الهرسه بتاعتنا اهيت. هنحط بقى كل بطرمان كده شويه زيت على الوش. يا رب بقى الطريقه بتاعتنا النهارده تعجبكم، وقولوا لي ايه رايكم في الطريقه بتاعتي وجربوها اهو. وما تنسونوش بقى باللايك والشير، واللي اول مره يشوفني يشترك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.